انا الفانيلا هذه ما البسها الا من اشرح لكم اي لعبه. مونوجاتو. حياكم الله متابعينا في شانل ديوانية نايت، معكم اخوكم ابو عزوز. يا اخي الرجال اللي مسوي هذه اللعبه قال انه هو راح يحط الكروت هذه بس ينزل عليها وايد العاب بالمستقبل، وفعلا اعطاني اياها تقريبا قبل 8 اشهر. الحين نزل عليهم 3 العاب من غير ما ان احنا نضطر نشتري كروت جديده او نزيد اكسبانشنز عليها، بس نستعمل نفس البوكس. المهم مونوجاتو عباره عن كروت، عندنا وايد كروت هني نزلوا عليهم كذا لعبه. انا شرحت لعبتين وهذه الثالثه، وفيرجن لعبتنا اليوم من مونوجاتو اسمها مونوجاتو ميموري. يعني لازم انت تثبت بمخك شنو الاشكال اللي راح تشوفها. طبعا الكرت فيه وايد اشكال ما راح نستعملهم الا شكل واحد راح اراويكم اياه بالشرح، واي شكل ثاني عندنا في الكروت هذا استعملناهم في الالعاب السابقه وممكن كذلك تستعملهم في الالعاب المستقبليه. فلعبه اليوم ان انت تثبت شكل واحد بس، عندك ميموري يعني لازم يكون عندك فوتو ميموري اللي احنا نسميها الذاكره التصويريه. كل شوي راح تغير عندنا الصور بس انت لازم تحاول تحفظ شنو كانت اخر صوره، وراح نشوف شنو ديناميك اللعبه بعد شوي. واللعبه مناسبه حق اقل شيء شخصين، وكذلك راح يكون مفتوحه اذا انتم كنتوا 3 5 او 10 عادي ماكو مشكله. اهم شيء يكون عمركم 7 سنين وما فوق. راح تاخذ من وقتكم حسب عدد اللي قاعد يلعبون، بس خلينا نقول اقل شيء ربع ساعه. فخلكم ويانا عشان نتعرف على لعبه مونوجاتو. هذا بوكس كروت مونوجاتو. اللي عليكم لما تلعبون مونوجاتو ميموري انكم تسوون كذي، راح تطلعون الكروت هذه برا اللعبه. احنا بس استعملناها بالالعاب السابقه، بس بلعبتنا اليوم ما راح نستعملها. راح نستعمل الكرت هذا وكذلك الكرتين هذيله والكروت هذه كلها. اللي عليكم عشان تبدؤون اللعبه ناخذ الكروت كلها نحطها على جنب، نقصها تقريبا بالنص. راح نكشف 3 خانات عندنا بالنص، وكل واحد قاعد يلعب راح نعطيه كرت لغايه ما تخلص الكروت اللي بيدكم كلها. بعدين راح نحط الكرت هذا هني والكرتين هذيل هني. الحين فكره اللعبه ان انت تتخلص من كل الكروت اللي بيدك، اول واحد يتخلص من كروته هو اللي فايز. انت بدورك عندك اكشن واحده، شو ممكن تتخلص من كروتك؟ عندنا هني نجمه، والنجمه رايحه حق القلب، يعني انت لازم تلعب كرت قلب بدون ما توري احد، تقول قلب وتحطه هني. بعدين اللاعب اللي وراك عنده يا انه هو يلعب ثندر لان القلب رايح حق ثندر، يحط كرت ثندر هني بدون لا يقول حق احد، او هو يقدر يحط كذلك كرت ثندر هني، او اذا هني في الحاله هذه عندنا النجمه رايحه حق قلب معناته هو هني لازم يحط كرت قلب. الحين صار عندنا اشكال جديده هني فوق، بس الشكل هذا للحين ما تغير. فانت لما تحط كرت جديد هني لازم تكون متذكر شنو اللاعب اللي قبلك او انت بالدور السابق شنو حطيت عشان تركب فوقه. احنا قلنا ان هني حطينا ثندر، فانا الحين لازم احط نجمه، فراح العب نجمه، وكذلك اللعيبه اللي معاي كلهم راح يلعبون لغايه ما نخلص كروت اللي بايدنا. بس اذا انت شكيت بواحد منهم ممكن انت تتحداه تقول له انت غلط، المفروض تلعب نجمه هني بس انت شكلك مو لاعب نجمه. فراح نكشف اخر كرتين نشوف ان عندنا ثندر وقبله نجمه. الثندر قبله نجمه معناته هو غلط، لان الثندر لازم يكون قبله قلب، سواء كان هو اللاعب اللي مزرق النجمه هذه او كان لاعب ثاني مزرقها وما حد صاده. مو مشكلتنا انه هو ما طبق الشرط باخر كرتين، فهو غلطان، انت صدته غلطته، فراح يرد اخر كرت بايده، وكذلك عقابا له راح يسحب كرتين زياده، كذي زادت صعوبه الفوز بالنسبه له. فهني شنو راح نستنتج؟ ان انت مهم جدا متى تتحدى اللي ضدك، لانه هو ممكن يزرق مرتين ورا بعض ما حد يصيده، راح يكونون اخر كرتين حتى لو هم غلط راح يكونون صح. اذا كانوا مطابقين الشروط عادي نكمل اللعبه. مو لازم الاستاك كلها تكون صح، بس لازم انت تعرف متى تصيد اللي ضدك او متى انت تنحاش منهم من غير ما يصيدونك. بس اذا واحد تحداك وفعلا طلعت انت صح، هو التحدي ماله غلط، لان انت الكرتين اللي هو قال عنهم غلط وهم مطابقين الشروط راح نردهم مكانهم، وهو اللاعب اللي تحداك وفشل بالتحدي راح يسحب كرتين بدالك انت. فالحين عندنا الشيء هذا راح يحل التحدي. انت لازم تتذكر اخر شكل في 3 خانات مختلفه في كل دوره قاعد يتغيرون، وكذلك انت لازم تعرف متى تهجم تتحدى اللي ضدك متى ما تبي تتحداهم. انزين اذا انت توهقت ما تتذكر شنو اخر علامه بولا خانه، تقدر انت تقول انا بستعمل الكرت اللي عندنا هنا، تتخلص من كرت فوقه تسحب بداله كرت. لك الحق انك تكشف واحد من الكروت اللي موجوده فوق، تشوف العلامه بروحك وتردها، واللاعب اللي وراك راح يلعب كذي. انت صار عندك ريفرش شويه تعرف شنو اخر علامه هني، تقدر تبني عليها خطوتك الجايه. بس الكرتين هذيله كل واحد حده يشيل 10 كحد اقصى، يعني اذا كان عندنا 10 كروت هني وعندنا 10 كروت هني، ولا واحد يقدر يستعملهم ولا واحد يقدر يكشف كرت من هني او يتخلص من كرت اللي بيده ويبدله بكرت من السحبه. كذي زادت مستوى الصعوبه باللعبه، فلازم كذي تكملون وتحاولون تصيدون شنو اخر شكل موجود عندكم وتخلصون الكروت اللي بيدكم. ناخذ مثال ونلعب بسرعه. هني انا عندي نجمه معناته وراها لازم العب قلب، فراح اقول قلب. غلط، هذه مو قلب. بسم الله انا بادين اللعبه. حتطلع مو قلب. اوكي صادتني. عارفه صادتني، فراح اسحب هذه وعقابي راح اخذ كرتين بدالها. اوكي نجمه لازم العب قلب، فراح احط قلب وراها. برضو غلط. يلا اوكي طلع قلب.
فراح نرده انا صح، عقابك انت تسحبين كرتين. وكذي تعرفنا على لعبه مونوجاتو ميموري اللي فيها تحدي حق الذاكره التصويريه مالتكم. اللي عنده اللعبه من السابق يقدر يلعب الفيرجن هذا الجديد عليه باستخدام نفس الكروت فقط، واللي يبي اللعبه يقدر يطلب الكروت هذه تلعب عليها وايد العاب، ما تحتاج انك تشتري العاب غيرها. طبعا اللي مسوي اللعبه مصمم كويتي، انا هنيه انه هو قاعد يحاول يوصل حق هدف عنده. كروت الجنجفه شلون احنا نلعب منها وايد العاب، نفس الشيء كروت مونوجاتو يبي يطلع منها وايد العاب. لا تنسون تعطونا لايك وتحطون رايكم في الكومنتات، واللي ما اشترك في القناه وعليكم امر يشترك على اليوتيوب وعلى الانستغرام، ونشوفكم في اللعبه الجايه.